نعم نعم. وين دغري؟ استنى شوي. السلام عليكم. هاي قطعت دغري وبعد دار خميس اضل دغري. وين هذول بيبنوا سور على الشارع على الطريق؟ هذا انا اضل دغري اخر البلد. ما جيش من دار خميس، ضليت على الطريق اليمين دغري. وين؟ اخر دار هاي تحت. يلا روح انزل انزل انزل. طيب يلا امشي روح دغري. وين عند دار خميس على اليمين؟ امشي امشي تعي تعي. وينك؟ وراي ارجع يعني ارجع ارجع. طيب هيني جاي خلص انزل خلص. اعطيني بيضة. شو هذا الكلام؟ مرتب. تعال. وينه؟ معلق؟ ايوه ايوه. ضربتوه شيء؟ لا ولا اكيد؟ ولا شيء ولا شيء. خليه يبين شيء. قرب هيك. كيف معلق طيب هين؟ طلع. غريب يا زلمة، أول مرة بشوف عربيد معلق هيك أنا. ملاحظ أنت؟ شوف كيف معلق داخل هين. أنا بقول لك معقول باكي في الأرض يطلع من هين وطالع مش قادر يكمل. أعطيني إشي نفحر هين، بين الشمس. مسكين السيد عربيد. ما ضربتوش يا؟ ولا سبناه. كيف معلق مش عارف، دشر ايدك ايد. زي ما كيف انا اول مرة بمر علي عربيد معلق هيك، كنا طالع هيك ولا ده اشي غريب يعني. هاي ذنبته، تطلع كيف؟ اذا راس ذنبته مقطوع، هاي ذنبته. طب ليش جاي هيك؟ اشي غريب، معقول اشي زاقطه؟ استنى ليبكى اشي زاقطه ليكون. طب ابعد ابعد شوي. يا زلمة الارض كلها بدها تطلع معه. بسم الله الرحمن الرحيم. ملاحظ انت؟ الارض كلها بدها تطلع معه، تطلع مش قادر يطلع عن جد. اها في اشي غريب هنا. معقول اشي ماسكه جوا هان؟ ماشي نقطة من عربيتي. بدي اشوف معقول في شبكة ماسكه عضه. غريبة. استنى شوف كل شي ماسكه. وين راح؟ تعال سيد عربيد. لا بالعكس يا جماعة. خليه راسه. وين طلع؟ طلع راسه. خليه يطلع، ابعد شوي. طلع؟ ابعد. ابعدوا عنه شوي، خليه يطلع. ابعد ورا. ايوه. دشوا دشوا، خليه يطلع. روح دشوا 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 دشوا. اوه والله كبير، في حوالي مترين. يعني هو لم يلا سلام، منيح ما قتلتوه، مو مش هيك؟ سلام. صور. والله برافو عليكم ما قتلتوه، منيح اتصلتوا علي. يلا بترنوا علي اذا بدكم. هذا الكلب لكم؟ طب ليش رابطينه هيك بحبل؟ كلب خاف؟ ما اسرع لما تحطه على الارض. تعال تعال.